بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا حنان يا منان يا بديع يا رفيع يا حنان يا منان يا معيد يا مبيد يا حنان يا منان يا مفيد يا مدبر يا حنان يا منان يا بعيد يا قريب يا حنان يا منان يا منيع يا سميع يا حنان يا منان يا حكيم يا قديم يا حنان يا منان يا ظاهر يا باطن حسبي الرب من المربوبين يا حنان يا منان حسبي الرب من المربوبين يا هادي يا بادي حسبي الرب من المربوبين يا جليل يا جميل حسبي الرب من المربوبين يا قادر يا مقتدر حسبي الرب من المربوبين يا عالم يا حاكم حسبي الرب من المربوبين سبحان الله رب العرش العظيم يا غفار يا قهار لا إله إلا الله الحليم الكريم يا سابق يا رازق لا إله إلا الله الحليم الكريم يا حنان يا منان لا إله إلا الله العليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم يا باعث يا وارث لا إله إلا الله العليم الكريم يا خبير يا بصير لا إله إلا الله الحليم الكريم يا مقدم يا مؤخر لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم يا جليل يا جميل لا إله إلا الله الحليم الكريم يا معبود يا موجود لا إله إلا الله الحليم الكريم يا قاضي يا راضي لا إله إلا الله الحليم الكريم ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لو أنزلنا هذا القرآن على جبل إياك نعبد وإياك نستعين اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام اللهم صل على محمد وآل محمد وبلغ روح محمد مني السلام وأرواح الأئمة الصادقين
سلامي واردد علي منهم السلام، والسلام عليهم ورحمة الله وبركاته. اللهم إن هاتين الركعتين هدية مني إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فاسبني عليهما ما أملت ورجوت فيك وفي رسولك يا ولي المؤمنين يا حي يا قيوم يا حيا لا يموت يا حيا لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا محمد يا رسول الله. اشكو إلى الله وإليك حاجاتي وإلى أهل بيتك الراشدين حاجتي، وبكم أتوجه إلى الله في حاجتي يا الله يا الله. صل على محمد وآل محمد من العبد الذليل إلى المولى الجليل. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. بحق محمد وآله صل على محمد وآله واكشف همي وفرج عني غمي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا الله المانع قدرته خلقا والمالك بها سلطانا والمتسلط بما في يديه على كل موجود، وغيرك يخيب رجاء راجيه وراجيك مسرور لا يخيب. أسألك بكل رضا لك وبكل شيء أنت فيه وبكل شيء تحب أن تذكر به وبك يا الله. يا حي يا قيوم يا حنان يا منان يا بديع يا رفيع يا حنان يا منان يا معيد يا مبيد يا حنان يا منان يا مفيد يا مدبر يا حنان يا منان يا بعيد يا قريب يا حنان يا منان يا منيع يا سميع يا حنان يا منان يا حكيم يا قديم يا حنان يا منان يا ظاهر يا باطن حسبي الرب من المربوبين. يا حنان يا منان حسبي الرب من المربوبين. يا هادي يا بادي حسبي الرب من المربوبين. يا جليل يا جميل حسبي الرب من المربوبين. يا قادر يا مقتدر حسبي الرب من المربوبين. يا عالم يا حاكم حسبي الرب من المربوبين. سبحان الله رب العرش العظيم. يا غفار يا قهار لا إله إلا الله الحليم الكريم. يا سابق يا رازق لا إله إلا الله الحليم
حليم كريم يا حنان يا منان لا إله إلا الله العليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم يا باعث يا وارث لا إله إلا الله العليم الكريم يا خبير يا بصير لا إله إلا الله الحليم الكريم يا مقدم يا مؤخر لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم يا جليل يا جميل لا إله إلا الله العليم الكريم يا معبود يا موجود لا إله إلا الله الحليم الكريم يا قاضي يا راضي لا إله إلا الله الحليم الكريم ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لو أنزلنا هذا القرآن على جبل إياك نعبد وإياك نستعين اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام اللهم صل على محمد وآل محمد وبلغ روح محمد مني السلام وأرواح الأئمة الصادقين سلامي واردد علي منهم السلام والسلام عليهم ورحمة الله وبركاته اللهم إن هاتين الركعتين هدية مني إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاسبني عليهما ما أملت ورجوت فيك وفي رسولك يا ولي المؤمنين يا حي يا قيوم يا حيا لا يموت يا حيا لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا محمد يا رسول الله اشكو إلى الله وإليك حاجاتي وإلى أهل بيتك الراشدين حاجتي وبكم أتوجه إلى الله في حاجتي يا الله يا الله صل على محمد وآل محمد من العبد الذليل إلى المولى الجليل رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين بحق محمد وآله صل على محمد وآله واكشف همي وفرج عني غمي برحمتك يا أرحم الراحمين
اللهم صل على محمد وآل محمد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا الله المانع قدرته خلقا والمالك بها سلطانا والمتسلط بما في يديه على كل موجود، وغيرك يخيب رجاء راجيه، وراجيك مسرور لا يخيب. أسألك بكل رضا لك وبكل شيء أنت فيه وبكل شيء تحب أن تذكر به وبك يا الله. يا حي يا قيوم يا حنان يا منان يا بديع يا رفيع يا حنان يا منان يا معيد يا مبيد يا حنان يا منان يا مفيد يا مدبر يا حنان يا منان يا بعيد يا قريب يا حنان يا منان يا منيع يا سميع يا حنان يا منان يا حكيم يا قديم يا حنان يا منان يا ظاهر يا باطن حسبي الرب من المربوبين يا حنان يا منان حسبي الرب من المربوبين يا هادي يا بادي حسبي الرب من المربوبين يا جليل يا جميل حسبي الرب من المربوبين يا قادر يا مقتدر حسبي الرب من المربوبين يا عالم يا حاكم حسبي الرب من المربوبين سبحان الله رب العرش العظيم يا غفار يا قهار لا إله إلا الله الحليم الكريم يا سابق يا رازق لا إله إلا الله الحليم الكريم يا حنان يا منان لا إله إلا الله العليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم يا باعث يا وارث لا إله إلا الله العليم الكريم يا خبير يا بصير لا إله إلا الله الحليم الكريم يا مقدم يا مؤخر لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم يا جليل يا جميل لا إله إلا الله الحليم الكريم يا معبود يا موجود لا إله إلا الله الحليم الكريم يا قاضي يا راضي لا إله إلا الله الحليم الكريم ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر
وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد وبلغ روح محمد مني السلام وأرواح الأئمة الصادقين سلامي واردد علي منهم السلام والسلام عليهم ورحمة الله وبركاته. اللهم إن هاتين الركعتين هدية مني إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاسبني عليهما ما أملت ورجوت فيك وفي رسولك يا ولي المؤمنين يا حي يا قيوم يا حيا لا يموت يا حيا لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا محمد يا رسول الله. اشكو إلى الله وإليك حاجاتي وإلى أهل بيتك الراشدين حاجتي وبكم أتوجه إلى الله في حاجتي يا الله يا الله. صل على محمد وآل محمد من العبد الذليل إلى المولى الجليل. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. بحق محمد وآله صل على محمد وآله واكشف همي وفرج عني غمي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا الله المانع قدرته خلقا والمالك بها سلطانا والمتسلط بما في يديه على كل موجود وغيرك يخيب رجاء راجيه وراجيك مسرور لا يخيب. أسألك بكل رضا لك وبكل شيء أنت فيه وبكل شيء تحب أن تذكر به وبك يا الله. يا حي يا قيوم يا حنان يا منان يا بديع يا رفيع يا حنان يا منان يا معيد يا مبيد يا حنان يا منان يا مفيد يا مدبر يا حنان يا منان يا بعيد يا قريب يا حنان يا منان يا منيع يا سميع يا حنان يا منان يا حكيم يا قديم يا حنان يا منان يا ظاهر يا باطن حسبي الرب من المربوبين.
يا حنان يا منان حسبي الرب من المربوبين يا هادي يا بادي حسبي الرب من المربوبين يا جليل يا جميل حسبي الرب من المربوبين يا قادر يا مقتدر حسبي الرب من المربوبين يا عالم يا حاكم حسبي الرب من المربوبين سبحان الله رب العرش العظيم يا غفار يا قهار لا إله إلا الله الحليم الكريم يا سابق يا رازق لا إله إلا الله الحليم الكريم يا حنان يا منان لا إله إلا الله العليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم يا باعث يا وارث لا إله إلا الله العليم الكريم يا خبير يا بصير لا إله إلا الله الحليم الكريم يا مقدم يا مؤخر لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم يا جليل يا جميل لا إله إلا الله الحليم الكريم يا معبود يا موجود لا إله إلا الله الحليم الكريم يا قاضي يا راضي لا إله إلا الله الحليم الكريم ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لو أنزلنا هذا القرآن على جبل إياك نعبد وإياك نستعين اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام اللهم صل على محمد وآل محمد وبلغ روح محمد مني السلام وأرواح الأئمة الصادقين سلامي واردد علي منهم السلام والسلام عليهم ورحمة الله وبركاته اللهم إن هاتين الركعتين هدية مني إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاسبني عليهما ما أملت ورجوت فيك وفي رسولك يا ولي المؤمنين يا حي يا قيوم يا حيا لا يموت يا حيا لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا محمد يا رسول الله
اشكو إلى الله وإليك حاجاتي وإلى أهل بيتك الراشدين حاجتي، وبكم أتوجه إلى الله في حاجتي. يا الله يا الله، صل على محمد وآل محمد، من العبد الذليل إلى المولى الجليل. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. بحق محمد وآله صل على محمد وآله، واكشف همي وفرج عني غمي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا الله المانع قدرته خلقا، والمالك بها سلطانا، والمتسلط بما في يديه على كل موجود، وغيرك يخيب رجاء راجيه، وراجيك مسرور لا يخيب. أسألك بكل رضا لك وبكل شيء أنت فيه، وبكل شيء تحب أن تذكر به، وبك يا الله. يا حي يا قيوم، يا حنان يا منان، يا بديع يا رفيع، يا حنان يا منان، يا معيد يا مبيد، يا حنان يا منان، يا مفيد يا مدبر، يا حنان يا منان، يا بعيد يا قريب، يا حنان يا منان، يا منيع يا سميع، يا حنان يا منان، يا حكيم يا قديم، يا حنان يا منان، يا ظاهر يا باطن، حسبي الرب من المربوبين. يا حنان يا منان، حسبي الرب من المربوبين. يا هادي يا بادي، حسبي الرب من المربوبين. يا جليل يا جميل، حسبي الرب من المربوبين. يا قادر يا مقتدر، حسبي الرب من المربوبين. يا عالم يا حاكم، حسبي الرب من المربوبين. سبحان الله رب العرش العظيم. يا غفار يا قهار، لا إله إلا الله الحليم الكريم. يا سابق يا رازق، لا إله إلا الله الحليم الكريم. يا حنان يا منان، لا إله إلا الله العليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. يا باعث يا وارث، لا إله إلا الله العليم الكريم. يا خبير يا بصير، لا إله إلا الله الحليم الكريم. يا مقدم يا مؤخر، لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. يا جليل يا جميل، لا إله إلا الله العليم الكريم. يا معبود يا موجود،
لا إله إلا الله الحليم الكريم يا قاضي يا راضي لا إله إلا الله الحليم الكريم ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لو أنزلنا هذا القرآن على جبل إياك نعبد وإياك نستعين اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام اللهم صل على محمد وآل محمد وبلغ روح محمد مني السلام وأرواح الأئمة الصادقين سلامي واردد علي منهم السلام والسلام عليهم ورحمة الله وبركاته اللهم إن هاتين الركعتين هدية مني إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاسبني عليهما ما أملت ورجوت فيك وفي رسولك يا ولي المؤمنين يا حي يا قيوم يا حيا لا يموت يا حيا لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا محمد يا رسول الله اشكو إلى الله وإليك حاجاتي وإلى أهل بيتك الراشدين حاجتي وبكم أتوجه إلى الله في حاجتي يا الله يا الله صل على محمد وآل محمد من العبد الذليل إلى المولى الجليل رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين بحق محمد وآله صل على محمد وآله واكشف همي وفرج عني غمي برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا الله المانع قدرته خلقا والمالك بها سلطانا والمتسلط بما في يديه على كل موجود وغيرك يخيب رجاء راجيه وراجيك مسرور لا يخيب أسألك بكل رضا لك وبكل شيء أنت فيه وبكل شيء تحب أن تذكر به وبك يا